d'une opération de polissage lustrage. Alors on a une voiture اللي مغسوله حنا درنا لها لافاج سيك في هذه لابارتي هذه باش نديروا فيها لي ديمونستراسيون ديالنا. لا ماشين ديالنا اللي هي لا ام تي 310 ديال ماغواير فيها جوج ديال الحوايج خصنا نكونوا نعرفوهم عليهم. الوغ سي اون ماشين اللي فيها لا فيتيس ريغلابل دو روتاسيون ديالها داكور. بيان سور عندي هنايا باش كنفيكسي لا فيتيس ديالي ملي كنكون خدام لا فيتيس سكون ابل لا فيتيس دو كروزيير ملي كنكون خدام. هنا عندي واحد لو طابلو وهذا مهم بزاف باش نعرفوه، هو انه ماشي اي برودوي كنختار انا دون فاسون اربيترير كنختار لا فيتيس دو روتاسيون ديالي. نو، لا فيتيس دو روتاسيون مديوره على حسب البونج اللي راكبه عندي وعلى حسب البرودوي باش خدام. الوغ هنا تنشوفوا لابليكاسيون اي لو سبيد او بي ام. ملي كنكون كنحيد في لي سويرل اند ديفيكت ريموفر، ملي كنكون حيد في لي ديفو جراحي كندير هنا في البوليساج. كندير البوليساج تيقول لي تا لو دروا انك تمشي من 4800 تور حتى ل 5800 تور. يعني هنا في لو سيليكتور ديالي فخصني نكون ما بين 4800 ها لو فلاش و 5800، ما نكونش كتر وما نكونش قل. داكوغ. ملي كنكون تندير البوليشين والوكسين، يعني غنخدم بونجا الصفراء ولا البونجا الكحله، كندير الوكسين والبوليشين فجو سوي اونتر 3800 و 4800. هادي ما نبقاوش الله يرحم الوالدين. راه كنجيو دابا عندي البونجا ديالي اللي هي حمراء كيف ما قلت لكم، فباش تبقاو عاقلين على لو بروسيس، فعندي البوليشين، عندي الكاتين، البوليشين، الفينيشين. الوغ لا ديفيرونس كاينه هنايا بيان سور فيزيوالمون سي لا كولور ديال البونجا، مي كونكريتمون سي لا دونسيتي ديال البونجا. الوغ ملي كنوركو ماشي بحال هكا ما كنقلبوهاش الحروشيه ديالها، نو، لا دونسيتي ديالها كنوركو عليها، فكون ما كانت البونجا دونس فكون ما كتكون بلي ابغازيف كتحيد ليا لا ماتيغ كثر. لا بروميير اوبيراسيون كنديروها بالكاتين، كنجيو كنسونطريو لو ديسك ديالنا مع البلاطو ديالنا داكوغ. غناخدو لو برودوي ديالنا اللي هو لو سبيد، لو برو سبيد كومباوند، لو ام 100 اللي كنديرو به لا بارتي ديال البوليساج اللي في الكاتين ديالو لو بوفوار دو كوب ديالو تيطلع حتى ل 12. داكوغ. سي تري امبورطون في هذاك. كنجي الوغ لا بروميير اوبيراسيون اللي كندير ملي كتكون عندي البونجا باقا جديده سي دومبريني البونجا بالبرودوي. غيبان ليا بحال سي دي غاسبياج، مي ابري سي نو، سي با دي غاسبياج. انا غنوريكم علاش. الوغ هادي تنديروا هاد لوبيراسيون ملي كتكون عندي البونجا باقا جديده، سي لا بروميير فوا غنستعملها. غيخصني البونجا كلها يكون عندي فيها لو برودوي، ما يكونش عندي البونجا اون كونتاكت مع الفيرني وهي ما كايناش هذيك لا كومبينيزون برودوي ايبونج. حقاش ديما خاص ملي ندخل اون كونتاكت مع الفيرني ديالي خاص البونجا ديالي كلها لان البونجا كلها لا سيرفاس كلها غدور، فخاصها تكون كلها فيها لو برودوي، ما تكونش شي بلاصه اللي هي ما فيهاش لو برودوي. هاد ليطاب هادي كنديرها المره الاولى داكوغ. كنديروها المره الاولى كندخلوا لو برودوي في البونجا ديالي مزيان، اي ابري في لوتيليزاسيون ديالها فكنبقاو نشدو لو برودوي ديالنا بشويه وكنديروا غير دي نوازيت قطيره، 3 القطيرات كنديروهم. فوالا 1 2 3. لا ماشين ديالي ما عمرني ندورها افيد. لا ماشين ما عمرني ندورها افيد. كيسكو سافو دير؟ يعني ما نوركش نديماري لا ماشين ديالي وهي باقا ما توشاتش لي الفيرن على قبل جوج ديال الحوايج. الحاجه الاولى بانه هذا البرودوي هذا اللي كاين كله غيتشتت ليا، غنوسخ الطوموبيل، غنجلخ حالتي، نجلخ الطوموبيل وغنجلخ كلشي. الحاجه الثانيه هو لونغروناج اللي عندي هذه باسكو سي دوبل اكسيون غنخرج عليه، ما خصوش يدور افيد، خصو يكون فيكس. حتى تنحطها فوق من لا سيرفاس ديالي انايا، كنهبط لا فيتاس لو مينيموم اللي هو 3000 تور. كنديماري لا ماشين ديالي كنفيكسيها باش نطلقها، كنيطالي لو برودوي ديالي. هنا انا جو سوي غير اون تران ديطالي لو برودوي. هاد لا بارتي اللي غنخدم فيها، هاد لو كاري اللي غنخدم فيه، جو سوي اون تران ديطالي لو برودوي هنايا. من بعد غنطلع لا فيتاس اللي هي اونتر 4800 و 5800،
وغنبدا خدام. غنكروازي لو باساج ديالي. Je garde toujours le même rythme, toujours la même vitesse, c'est très important هاد القضية. منين نبغي نسكت عاوتاني لا ماشين ما نهزهاش وهي دايره حتى تسكت فوق من الطوموبيل عاد باش كنهز لا ماشين ديالي بوغ لي ميم غيزون باش ما يتشتتش ليا البرودوي ديالي وباش لونغروناج ديالي لداخل ما ياكلش العصا. داكوغ الوغ اللي شفتو هنايا انا خدام بجوج ديال ثلاثه ديال لي بارامتر. الوغ البارامتر الاول هو انه لو باساج ديالي كنديرو كروازي يعني كنمشي دون فاسون اوريزونتال وكنكروازي لو باساج ديالي بالفيرتيكال. نبدا خدام بلا ماشين انا غندير غير اون بوتيت ديمونستراسيون غير باش مي سي ايرونيت هاد لو جيست اللي غندير ما خصوش يدار. انا غندير لا فيتاس قليله وغنحاول نهز شويه لا ماشين كيما كاين بحال كتحك لشي واحد في ظهرو في الحمام ما كاينش. داكوغ لي موفمون ديالي يكونوا اوردوني كنت تما غادي فيرتيكال بشويه. C'est ce qu'on appelle la vitesse de le speed arm. En anglais, c'est le speed arm. D'accord? Le speed arm, شنو le speed arm هي la vitesse ديال لافون برا ديالي. هي ملي كنكون شاد لا ماشين ديالي بشحال كنديبلاصا. هاد لا فيتيس اللي كنديبلاصا بها سي سكون ابل لو سبيد ارم. هادي داخله عندي كل ما كان عندي هاد لو سبيد ارم ثقيل تنديبلاصا ثقيل كل ما كنحيد بلوس دو ماتيير. كل ما كنت غادي بالزربه كل ما كنحيد والو. واخا كنكون نطلع لا فيتيس ديالي كل ما كان عندي سبيد ارم ديالي بالزربه كل ما كنحيد والو. كل ما غادي انا متقل لا فيتيس وغادي غير بشويه تنحيد بلوس دو ماتيير. ثاني حاجه عندي هي لا بريسيون. شحال كندير لا بريسيون اللي كنكزيرسي على لا ماشين ديالي. كل ما درت لا بريسيون بزاف على لا ماشين ديالي كل ما هاد لو باد هذا كيسخن لي الفيرني كيحيد لي لا ماتيير. يعني حتى هذا سي ان ايكيليبر اونتر لا فيتيس باش كندوز لا بريسيون اللي حاط هنايا ولا فيتيس اللي قلت في الاول. هاد لي 3 بارامتر هما اللي كيخليو لي انني شحال غنحيد ديال لا ماتيير من الطوموبيل شحال ديال الفيرني غنحيد. يعني شحال ديال الوقت غيخصني باش نحيد لي ديفو. تريقل هاد ثلاثه ديال لي بارامتر لا فيتيس باش كندوز لا بريسيون اللي داير على لا ماشين ولا فيتاس اللي عزلت في الاول. حقاش عندي لو شوا ما بين 4800 و 5800. الا درت 5800 غنسخن الفيرني دغيا وغنحيد لا ماتيير بالزربه. داكوغ الوغ غندوزو هاد لا بارتي هادي كنحيدو بها الشراطي ديالنا. كنحيدو هاد البونجا ما نحيدوهاش وهي سخونه لان سينو كتشرك ليا البونجا من هنايا ولا كيخسر لي هذا لان افيك لا شالور هاد لو غريب هذا تيطلع لان هنا عندي ان سكراتش افيك لا شالور كيولي عض مزيان فخصها تتبرد واحد شويه. ومنين نبغي نحيدها بهاد لا فاصون هادي باش ما نشركهاش تنتبع بيدي باش نهز بشويه. داكوغ غنحيدها. منين غنسالي من هادي اول حاجه غندير شناهي هي نغسلها. هادشي اللي كاين فيها هنا ما يكرمش فيها خصها تغسل سور لو شون. ساليت خصها تغسل شامبوان. غنجي من ورا هاد لوبيراسيون غندير لو بوليشين لو برودوي الثاني اللي هو البوليش. ندير البرودوي ونخدم لا هاد لا ماتيير اللي عندي هنايا ما خاصهاش تخلط. لا شيمي اللي كاينه هنايا في هاد لو برودوي بوتيتر لي با كومباتيبل لو برودوي اللي غندير من وراه. فخاصني نحيد هاد لو برودوي هذا عاد باش ندير لو برودوي الثاني. كنمسحوه بالميكروفيبر دائما كيف ما قلت لكم. منين نبغيو نمسحو توجور دي موفمون ريكتيلين. فوالا وكنفيني ان موفمون سيركولير. عصام سي تو بلي بور هاد الميكروفيبر تقدر تشرحها للناس كاين لي سبيسيال ياك
c'est un microfibre de polychine, exactement. Et les 3 tissages, les spécialistes savent combien de grammes par centimètre, combien de tissages dans les microfibres. Ça, c'est un microfibre de finition. Mais chez les microfibres, on peut le marché, le grand commerce, les grandes surfaces, non. Les microfibres, les mécaniques, il est شفنا هنايا فما خلاش لي لي ريزيدي افيك دو باساج ما خلاش لي لي ريزيدي حقاش الا بقى عندي لو ريزيدي كتبقى عندي الشهوبيه الا بقات عندي الشهوبيه بحال الخدمه ديالي اللي با بيان فكنحي فهذا اللي في باش يحيد لي كاع لو ريزيدي اللي عندي هنايا ديجا هنايا جو سي با افيك لو كاميرا واش اون فا بوفوار لو كابتي ولا لا هنا ولات عندنا نيونس دو كولور ما بين لا بارتي اللي درنا ليها فوالا هنا الشهوبيه هنا لا بارتي بريونس ساشون كو اننا درنا غير جوج ديال لي باساج غير بالكامبوند باقي ما درنا لا بوليش الاول فغنحيدو كيف ما قلنا لو برودوي ديالنا الاولاني فغنجيو دابا غنديرو البوليش اللي هو لو ليسترون لو برودوي بوليش تيجي هنا في هاد لوبيراسيون باش نزيدو لا بريونس لوبجيكتيف ديالو هو يعطيني لا بريونس لو فيرني ديالي لو دوزيام اوبجيكتيف ديالو هو انه دي فوا سواء انني خدام بان دوبل اكسيون ولا بان روتاتيف فتيكون عندي كل ما كنت خدام لا روتاتيف تيكون عندي لو ريسك ديال لولوغرام شنو هو بالنسبه اللي ما كيعرفوش الناس لولوغرام هو داك لو ديفو ديال واحد المواج اللي كيسميوه الحريفيه المواج كيبان في النوار بزاف في الشمس هذاك سي ان ديفو ديال لا روتاتيف هذاك لو ديفو كيجي من لا ماشين الميم ثاني حاجه من لا فاصون لا ميثود دو ترافاي هذيك لا ميثود اللي بحال هكا اللي كنديروها العشوائيه ملي كنخدمونا عشوائي كتعطيني كتجينيري ليا لي لولوغرام الوغ هاد لو برودوي هذا اللي هو لو بوليش لو 210 فتيجي لو رول ديالو سي ان اونتي اولوغرام كيطلع لي لا بريونس وكيحيد لي لولوغرام فتا هو كنخلطو باسكو سو سون دي برودوي ا باز دو لا ميم ميثود تا هو كن جو في امبريني لو بات ديالي بلو برودوي دو تيل فاصون انه البونجا كلها يكون فيها لو برودوي Ça c'est un polish نقدر j'ai pas besoin باش ندير منه بزاف انا لو بوليش بويسكو غنخدمها انا هادي هادشي لا كونتيتي اللي درت هنا في البونجا ديالي كافياني فهنايا غندير عاوتاني لي ميم جيست كنهبط لا فيتاس فين ما كنبغي نديماري كنهبط لا فيتاس لو مينيموم كنديماري لا ماشين ديالي كنورك كنفيكسيها كنيطالي بها كنطلع لا فيتاس دو كروازيير اللي هي 3800 وغنجي غنبدا خدام غتلاحظوا معايا واحد الحاجه في لي تراس اللي دوز دابا ديال لو بات ديالي فملي كنكون دايز بلو بات ديالي عندي ان بروميي باساج دابا غنديرو بحال هذا هو لو بروميي باساج لو دوزيام باساج كندخل ب 50% من لو بروميي باساج في لو بروميي باساج يعني الا شفت هاد البلايص هادو خصهم يكونوا بلوز او موان ايغال لا مواتي ديال لو بات ديالي يعني الا شديت هادي كانت فيها 10 سنتيمتر هاد البلاصه خصها تكون عندي فيها 5 سنتيمتر يعني الباساج الاولاني ديالي كندخل فيه ب 50% ديالو باش نبقى افيكاس داكوغ ماشي ندير لو بروميي باساج ديالي هذا ها هو لا تراس ديالو ونجي ندير ليه بحال هكا جو سوي با افيكاس هاد لا باند كلها سا سرا با بيان ترافايي
لي فور اللي عندي هنايا سونترال اللي عندي في ديال لو باد ما غيكونش لا ميم فينيسيون اللي عندي هنايا في هذه الملاقيه هذه هي اللي عندي هنايا في لو سونتر. هذاك الشيء علاش بحال كنخدم ديما بلو سونتر ديال ان باساج. عندي هنايا الباساج الاولاني فاون فيت غنجي لهاد لاكس هذا، هاد لاكس الثاني اللي عندي ديال لا روتاسيون وغنجي غنبدا منه هو باش نجيب لاكس الثاني ديالي هنايا في ليكستريميتي اللي ما كانتش مخدومه مزيان. داكور. باش ديما لاكس ديالي يكون عندي هو لو سونتر دو طرافاي ديالي. داكور. كنكروازي لو باساج ديالي. لو بوليشين ما محتاجش انني ندير بلوزيور باساج، فيل سوفي انني انا كنحيد به لي ديفو ديال الكامباوندين. الكامباوند حيدت به لي ديفو، هذا تيجي يحيد لي لي ديفو ديال الستيب اللي قبل منه. داكور. داكور. فكندوز غير واحد التدويزات خفاف هنايا، فما محتاجش انني نوراك ولا هذا. ولو ديرنيي باساج كنحاول ان لا ماشين نخليها ليبر باش يكون عندي بليس دو فينيسيون. يعني ما جيكزيرس بريسك اوكان بريسيون على لا ماشين ديالي، كنخليها ان باساج بريسك ليبر هنا الاخر. هذا اللي كيدير لي لا فينيسيون، هذا اللي غيطلع لي لا بريونس. واخا بلاش نكملوا مع ياسير. كيف ما قلت لك مسكتها، هذا سي ان ريفلكس هذه مهمه القضيه. مسكت لا ماشين وهي اون كونتاكت باش ما تخسرش لينا، باش ما تخسرش لنا لا ماشين. فوالا غنجي غنحيد دابا لو سوربلو ديال لو برودوي ديالي. ديما كيف ما قلت لكم كنوليو عندنا هادو سو سون دي ريفلكس غيوليو عندكم. الوغ لو بروميير باساج كنديروه دون فاسون ريكتيلين بحال هكا. لو دوزيام باساج كنديروه سيركولير سون بريسيون. انا واخا الدور هشام خويا، انا واخا الدور ماشي مشكل. انا دابا شوف انا شرحت لو بروميير باساج باش نحيدو لو سوربلو ديالها كنديروه ريكتيلين، كنحيد لا ماتيير هذيك باش نبغي نطلع نوسي لا بريونس كنديرو سيركولير بلاصه نقيه مي ما كنوركش. ها كندور الميكروفون، كندور باش الميكروفون يطلع داك البرو صافي. باش نحيد ليكسي دو برودوي اللي عندي هنايا كيحيد. الوغ ديجا هنايا عاوتاني دابا راه مشات الشمس عاوتاني، ديجا هنايا غيبان لي لو ريزولتا ديجا كيبان تتبان لك لا ديفيرونس. نتوما الا لاحظتوا شو لو ريزولتا. الوغ ديجا هنايا لي السوار هما اللي كانوا هنايا الشراطي هما ما بقاوش هنايا. شوفوا الشراطي غيبان لك لا ديفيرونس. ولا ديفيرونس دو بريونس ساشون كو اني دوز غير ان بروميير دو باساج بالكامباوند و دو باساج بالبوليش. الوغ هنايا on a un résultat final. هذا هو الريزولتا فينال ديال الطوموبيل ديالي. Qu'est-ce que je dois faire? Je dois protéger, préserver هذا لو ريزولتا اللي وصلت ليه دابا. لا بالنسبه لي انا لا بالنسبه لو كليون، لان لو كليون لانفستيسمون ديالو اللي دار سي بور افوار هذا لو ريزولتا. الوغ دابا انا اش غندير ليه؟ جو في بروتيجي هذا لو ريزولتا اللي خرجت باش ما يديتيريوراش رابيدمون. فكنديروا ليه لو ووكس انسير. فالناس اللي متبعين لي بروفيسيونيل تعرفوا بانه لي ووكس فيهم دي دوغري على حسب لا دوري دو في ديالو. واش هو النانو سيراميك؟ نانو سيراميك سي اون سورت دو بروتيكسيون. الوغ عندنا لي ووكس اللي هما ناتوريل، عندنا لي سايلنت. اوجوردي عندنا اون تروازيام كاتيجوري اللي خرجت جديده اللي هما لي هيبريد ووكس اللي فيهم لا سيراميك، وعاد باش عندنا لي فغي سيراميك. هادو كلهم دي زيتاب دو بروتيكسيون كيبداو من اللي عندها لا دوري دو في ناقصه وانا غادي وكنطلع في لا دوري دو في ديالي ديال لا بروتيكسيون اللي غندير. فهنايا فكنقدر ندير اون بروتيكسيون باغ اكزومبل ديال واحد ان موا اون ووكس اللي هي فيها الكارنوبا اللي كتزيد كتعطيني بلوس دو بروفوندور دو كولور وغتعطيني هذيك لي في هيدروفوب ديالي و لي في غليسمون دو هذاك الشيء ولا بروتيكسيون ديال لا بريونس. فلو يو في ما تياتاكيوش ليا البوليشين ديالي ديريكتومون فتيلقاو اون باريير. شحال مثلا عندنا فواتور شحال الوقت شحال نقدر خصنا نديروا هذه العمليه في العام؟ الوغ هاد ثلاثه ديال لي زيتاب اللي هو الكامباوندينغ بوليشينغ والفينيسيون اللي هي الووكس. الووكس نقدر نديرو كل صباح ما عنديش مشكل. ça ne va que augmenter la durée de vie ديال لي بروتيكسيون ديالي. j'ai aucun impact sur mon vernis. le polish عنده ان امباكت على الفيرني ديالي. يعني الا كانت لا كوش انيسيال اللي خارجه بها الطوموبيل هي هذه ديال الفيرني انا جو في ندير بحالها ميكروسكوب داكور. لو بوليشينغ تينقص ليا من ليبيسور ديال الفيرني ديالي مي لامباكت ديالو ضعيفه بزاف لان كيف ما شفنا قبيله فهاد لو غراف هذا يلاه فيه 3.5 في لاغريسيفيتي ديالو.
contre, le compound, il fait 12. Il est très agressif le vernis ديالي. فلا كانت عندي غندوندو بدي valeurs كبار, mais les valeurs réelles c'est en nanomètres et en micromètres. D'accord? غندوي دابا en centimètres. فلا كانت عندي الطوموبيل خارجه ب 1 سنتيمتر اللي هي 10 ملم ديال الكوش دو فيرني, فكل باساج تقريبا ديال الكومباوندينغ غيحيد لي لو ان تيير. يعني او بو دو 3 اوبيراسيون حيدت الفيرني. هذاك الشيء علاش فلا دوغي دو في ديال الفيرني ديالي كنعرف بانه انا اللي شريت الطوموبيل اوجوردي وبغيت نكسبها واحد الخمس سنين عاد باش نبيعها. بدات خلينا الكريدي ديالي فيه 5 سنين, باغي نكسب الطوموبيل 5 سنين وغنبيعها. فما نقدرش ندير كل عام ندير لوبيراسيون ديال الكومباوندينغ. او بو دو 3 ans 4 ans غنحيد الفيرني ديالي وغيولي خصني نقتلها, غيولي خصني ندوز للسباغ. فهاد لوبيراسيون باش غنصحوا, الوغ لوبيراسيون باش نيفيتيو اننا نمشيو للكومباوندينغ. اول حاجه ما خاصش الطوموبيل تتشرط. لما تشرطاتش الطوموبيل ما محتاجش ندير كومباوندينغ. الوغ باش ما تشرطش لي الطوموبيل خصني ندير لو بون لافاج. لو بون لافاج هو لا كلي ديال لا بروتيكسيون ديال الفيرني ديالي. شتي الا كنت كندير مني خرجت الطوموبيل كندير لان بروفيسيونيل وكندير ان بون لافاج ما عمرو يطرا المشكل نهائيا. الا كان لو بروفيسيونيل كيدير لي بون جيست, تيخدم لي بون برودوي, تيدير لي تريتمون ديالي, لونتروتيان ديالي ديال الفيرني ديالي, ما عمرني نقيس ليبيسور ديال الفيرني ديالي, ما عمرو يكون عندي مشكل. انا اللي غنديليسي لا فواتور ديالي ولا غنبدا نعطيها لواحد اللي غيشرطها ليا وواحد النهار ما تبقاش عاجباني لان فيها الشراطي, فغيخصني ما كايناش شي سي با كوم لا بو ايمان غنديرو شي بومادا وغتسيكاتريزا. نو, خصني نحيد دو لا ماتيير. هذيك الشرطه اللي غارقه خصني نحيد دو لا ماتيير باش نيغاليزي لا سيرفاس. ديكو كنقص من ليبيسور ديال الفيرني ديالي. يا اشاك اوبيراسيون كنزيد نقص ليبيسور ديال الفيرني ديالي. هذاك الشيء علاش هاد لوبيراسيون هادي ديال كومباوندين بوندون لا دوري دو في ديال اون فواتور ما خصناش نديروها اكثر من 2 مرات. سينو باش تبقى لا بريونس, باش تبقى لا بريونس نقدروا نديروا لو بوليشين, جوست لو بوليشين. بوليساج. لو بوليساج سي هو لو لوستراج اون فرونسي. هو اللي كيعيطوا ليه الناس ستيكاج. نو ستيكاج دابا سي ان تي بو, حيت عندنا هذا لو مو كي داير بزاف. لو مو ستيكاج علاش يغفلات هذيك لا فيلوزوفي اللي كيخدموا بها اوجوردي لي بروفيسيونيل. ستيكاج سي جينيرال, كتلقى السيد كيخدم لك كيف ما حنا شفنا لي زوبيراسيون عندهم 3 ديال البونجات, 3 ديال لي برودوي ديفيرون. الوغ كو السيد اللي غيدير لك الستيكاج تيخدم لك بان برودوي بونجا وحده كيدير لك بها كلشي, تيقول لك غنستيكيك الطوموبيل تيدير بها كلشي. داكوغ, الوغ كو سي فو, سي اون غروس ايرور. خاصني نعرف الطوموبيل ديالي لياش محتاجه, واش محتاجه فريمون سا نيسيسيت ان بوليساج ولا نقدر ندير غير ان لوستراج. يعني خصها غير لا بريونس, ما فيهاش الشراطي, خصها غير لا بريونس. دونك الا درنا بون لافاج ودرنا لوستراج لو ريزولتا يكون مزيان. ان بون لافاج افيك دي ووكس افيك اون بروتيكسيون ما عمر الطوموبيل نحتاج ليها البوليس. وي, ولكن الا ما كناش كنديرو قبل نديرو ان لوستراج. وي, باغ اكزومبل دابا شي واحد شرا طوموبيلتو ما كانش عارف كومون اونتروتينير كوريكتومون سا فواتور. وي نقدروا نبداو اون اوبيراسيون بوليساج, بوليشين غنديروا لوسترون, نرجعوا نحيدوا هذيك لي تراس ديال لي كونت لافاج اللي كيبدا اكزاكتومون, غنحيدوا هذاك الشيء ومن بعد غنديروا اون بروتيكسيون سي دو لا سيغ. غنبداو نديروا دي برودوي دو بروتيكسيون. هذاك لو برودوي دو بروتيكسيون تيخلي لي انا لو فيلم روتيي وهذاك الشيء ما تيلصقش. يعني حتى ملي كنكون نغسل في الطوموبيل سي رابيد سي فاسيل, ما محتاجش انه ندير ان ايفور ولا نابوي على كاروسري باش نابيميها. نو سي فاسيل, نقدر ندير غير ان سول ان ديغريسون ان شامبوان وندير غير الماء بلا ما نتوشيها وغتكون لا فواتور اللي لافي لي بروبر. داكوغ, هذاك الشيء علاش لوبيراسيون الاولى كيف ما قلنا هاد لوبيراسيون نقدروا نديروها 2 مرات في لا في, في لو سيكل دو في دون فواتور دان فيرني. حقاش الطوموبيل تقدر تكون تصبغات بليزيور فوا, مي هذيك لا كوش دو فيرني نقدروا نديروها 2 مرات. هاد لوبيراسيون ديال البوليشين نقدروا نوصلوها حتى ل 10 المرات, سي با غاف, لانه لو نيفو ولا لو دوغري دو كاتينغ ديالها ناقص. يعني l'épaisseur de vernis éliminée par opération il est faible, فما كنحيدش بزاف ديال لا ماتيير. لو ووكسين نقدروا نديرو كيف ما قلت لك اوطون دو فوا كون فو. دونك من الاحسن نديرو الووكسين في اللي تكون طوموبيل جديده. الوغ بالاحسن سي زعما سي لو ميور بروسيس بوسيبل. السيد غيشري طوموبيلته جديده فيبدا اون كور دو بروتيكسيون من الاول, من النهار الاول يدير ان بلانينغ. ما عمرنا نقدروا نوصلوا لهذيك ليطاب ديال لو بوليساج ولا البونساج كاريمون. داكور,
فلا غادي وانا كان اونتروتيني الطوموبيل ديالي فما غنحتاجش لهاد ليطاب هادي. فعاوتاني نحيدو لو باد ديالي بهاد لا فاصون. ديما كنجي وكنحيدو من نشدو. شوف ما نشدوش نجرو على غنشدو نجرو بحال هكا غنشرقو غتشرقوا اكزاكتومون. غنخسر هذا و سو سون دي باد كي سون تري بون كاليتي اللي هما غاليين. غيتغسل السي كلشي غيتغسل تنسالي كنغسل. بزاف دابا غندير هذا عندنا لا فينيسيو دابا. هذا دابا غنديروا لا فينيسيون. هاد البلاصه درنا ليها البوليساج لوستراج غنديروا لها لا فينيسيون دابا. معنا في سونتر جديد ديال سيدي دوم عين الشوق دار البيضاء بوذ انا ندير اللي سبيسياليزي في لافاج. اساسا دابا مع الطوموبيله غنضربها كامله بالقهوه. انتم كما كتشوفوا كلها. الا سخن لي هذا باش نبغى نشونجي لها نخليها خصك جوج خصني جلامون. طوموبيل. لا ماشي ما كتسخنش البونجا اللي كتسخن. البونجي كتسخن. بونجا ما خصنيش ندير يعني ولكن باش نحيدها قلت لي خليها تتبرد شويه ماشي بحال هكاك. وكنبدل بحال نضرب نص ديال الطوموبيل بونجا واخا تكون باقا مزيانه البونجا نحيد البونجا وندير بونجا اخرى ونبدل نص ديال البونجا. ونكمل به. داكوغ. الوغ دابا غنبداو ياسير خويا. دابا غنديروا لا بارتي حنا درنا لو ووكس هنايا في البونجا الكحله ديالنا اللي هي البونجا ديال الفينيسيون. فغنجيو اون فا ابليكي اون ووكس سور لا فواتور اللي درنا ليها البروتكس درنا ليها البونساج والبوليساج. تنجيو كنديروا الووكس ديالنا. الوغ الووكس ديالنا نقدروا نديروه بلا فيتيس مينيموم لانه الووكس اونتر نو افيك لا ماشين سي جوست بور ايتالي فير فيت. ما محتاجش ان ايفور فيزيك باش ندير الووكس. فالوكس نقدر نحيد كاع البونجا ونديروها بيدي خدام ماشي مشكل. فانا غنديرو هذه غير بور غاني دو طون داكوغ. فغندورو لا ماشين وغنديروها بحال هكا غير بايطالي غير يبان لي بانه يا دي ووكس صافي سي بون. نكروازي باش نكون سير بان كاع البلايص داز منهم الووكس. الوغ لو كارنوبا صافي هنا جي فيني داكوغ. لو كارنوبا خصنا نخليوه يبقى شويه 10 ديال الدقائق فواغ 15 مينوت. يعني غندوز على الطوموبيل كلها لو كارنوبا ديالي وغنخليها ما بين فين دوز غتخصني واحد 10 ديال الدقائق. ديكو هاد البلاصه اللي توشيتها هي الاولى نزيدها واحد 5 دقائق اخرى. من بعد انت كتشوف هنايا يبان لك بانه لا تراس كتخلي بحال اون دي كو تراس بافوز كتخليها بحال ميدمه. ابخي خصو يكرم لو كارنوبا كيكرم وتيولي فارينو كيولي بحال لا بودغ. ملي كيولي عندي لا بودغ سي بون ديك الساعه نقدروا نمسحوا داكوغ. الوغ هنايا دابا حنا ما غنخليوش غنمسحوا هاد لوبيراسيون هادي كتخلي بانه لا كارنوبا كتاكروشي ليا مزيان في الفيرني ديالي الاولى. الثانيه هي انه حتى في لي سوياج ديالها كتكون بلو فاسيل. سوبوزون وهذا سي ان ايرور اللي كيديروها عاوتاني كيلكو بروفيسيونيل ولا كيلكو زاماتور اللي كيبغيو لان كنعرفوا بانه هاد لوبيراسيون سي با سورسي. بزاف ديال لي باسيوني لي زاماتور كيديروها لراسهم. الوغ خصنا نعرفوا بانه لاسيغ سي با فريمون ماشي كل ما كثرت لاسيغ فعندي بلوس دو بروتيكسيون سا سيغ ا ريان. تنضيع غير لو برودوي ديالي. خاصني كيف ما قلت لكم غير ندوز لا بارتي تبان لي بانه الى ايتي توشي بار لو برودوي. لانه كل ما كانت هذيك لو سور بلو ديال لو برودوي غنمسحوها غنلوحو. نون سولمون غنمسحو غنلوحو تيولي ديفيسيل انني نمسحو فتيضيع لي الوقت. كل ما كثرت لو برودوي ديالي في الطوموبيل ليسونسيال هو انه يبان لي بانه لو برودوي داز كاين لا تراس ديالو. ماشي كيف ما قلت لكم ماشي بالضروره كل ما كان كثير كل ما لا ديوري دو في غطوال. نو ماشي الا كثرت زعما راه كنتهلا في طوموبيلتي. نو كنكرفس على راسي فينونسيامون بارلون لان البرودوي كنضيعو. ثاني كنكرفس راسي لانه لي فور باش نحيدو تيكون كبير. فعاود ثاني ديما يكون عاود ثاني عندنا هذاك لو لي ريفلكس ديالنا من بعد راه تيوليو سي دي ريفلكس. هو انه ديما لو سوربلي ديال لو برودوي كنحيدو دون فاسون ريكتيلين. اي ابري كنجي افيك اون فينيسيون كندير لو موفمون سيركولير سون بريسيون على الميكروفيبر ديالي باش ما نابيميش لا كارونسري ديالي. دونك غادي نبينوا للناس
le résultat. Donc هذا qui vient de la voiture au début. وça c'est le résultat final. هانتوما كما كتشوفوا راه كيبان لكم الفرق. Vraiment c'est extraordinaire. Donc la partie droite c'est la partie avant, la partie gauche c'est la partie après. Il y a une très grande différence. Bravo. Bravo Aïssam, c'est de l'excellent travail. Voilà. Donc pour rappel, donc on est au centre Siligom Ain Choc. On vient de signer un contrat stratégique très important avec Aïssam, l'importateur de Meguiar's au Maroc. Donc le partenariat, Inch'Allah, ça c'est le premier centre Siligom, les produits Meguiar's. Inch'Allah, on va passer aux autres centres. Mes remerciements vont directement au Aïssam qui nous soutient, qui nous a formés. Allah yjazi bikhair. Ça c'est que le début, Inch'Allah. On va dire qu'on a d'autres centres اللي يقدر تجيو فيهم وتديروا le lavage ديالكم. Voilà. Voilà, donc ça c'est le résultat de lavage d'une Ferrari. C'est un lavage rapide. C'est un lavage rapide Ferrari Spider. Voilà. Donc vous voyez le résultat final. Il y a un lavage. C'est excellent. Aïssa? Voilà, donc معكم ياسر معكم عصام مرحبا بكم معنا في سونتر سيليغون غادي ان شاء الله نقدموا لكم بلي برودوي ميغواير de très haute qualité, c'est des produits américains. Je remercie notre cher partenaire, ami, frère Saïssa, importateur exclusif de la marque Meguiar's au Maroc, qui nous soutient. Donc مرحبا بكم عندنا. اجيو لو سونتر اللي سيتوي على عين الشوق. تبارك الله عليكم سايسا شي كلمه. كنتمنوا لكم التوفيق ديجا. ميرسي. كنشكركم على لو شوا على الثقه اللي حطيتوا في ميغويار. الله يبارك. ان شاء الله on va essayer de satisfaire les besoins et les exigences de la clientèle اللي احنا عارفين اللي كيجيو ce genre de centre يقلبوا على la qualité. Aujourd'hui les centres alhamdoulilah راهم ولاو بزاف. Et les gens qui cherchent la perfection et la qualité du travail, même les passionnés aujourd'hui, mais bon, on va essayer de faire le soutien et l'accompagnement des centres Siligom. On a commencé l'expérience d'autres centres, d'autres villes. Peut-être en Casa, si il a d'autres projets, d'autres centres, la clientèle, le choix et le rapprochement géolocalisation, les autres villes, Inch'Allah, المراحل هما جايين. الناس اللي كتقلب على le résultat, كتقلب على le sérieux, aujourd'hui, alhamdoulilah, la marque راه معروفة nationalement parlant في المغرب. وسيليغون ان شاء الله الرحمن الرحيم لو بارتناريا ان شاء الله نزيدوا بها. احنا في سونتر سيليغون باش نعرفوا على on n'exige que les produits de qualité. C'est simple. On a choisi Meguiar's en exclusivité عندنا. ما غيكون حتى شي برودوي اخر دو لاغاج. C'est un engagement ديالنا, c'est un engagement de qualité. احنا غادي نحافظوا على لي كليون ديالنا, غنحافظوا على السيارات ديالهم. On vous garantit, Inch'Allah, les bons prix, avec la meilleure qualité, avec les produits Meguiar's. D'origine sont américains. C'est 1901. USA depuis 1900, exactement. Donc là, Dar Beda, vous aurez tout, Inch'Allah. Merci beaucoup. On vous aime. Merci.